الجنة عند الإنسان عندنا ثلاثة أسباب، يعني سحر أو ظلم أو عشق. في أزقة ضيقة غير معبدة في مدينة أزمور المغربية يسكن عبد السلام الكاموني الذي يصفه أهالي مدينته بأشرس من يصرع ويصارع الجن. في عيادته التي خلت من الأثاث إلا من بساط قديم تجلس 5 نساء يعانين أعراضا مختلفة. أتحدى أي شيخ وأي معالج على وجه البسيطة، الكل عنده حالات مستعصية في القرآن، ونتحدى أي كان يقول ما عندوش، كله حوالي الحمد لله على 70% نتائج، 70% كما شاهدت الحالات. ركز على قراءة الفاتحة، الفاتحة هي الرقية، فاتحة الكتاب هي الرقية. وإذا كانت حالة سحر نركز على آية السحر كما شاهدت في الحالة ديال السحر المركب. الأجواء الهادئة لا تبقى دوما كذلك، فالعاصفة يسبقها ويتبعها الهدوء. النساء المنقبات الجالسات أمامنا اختلفت أصواتهن وتصرفاتهن بعد الرقية، بل وأعلن التمرد على معالجهن الأربعيني. الجني يضعف، يضعف، ممكن الجني يأخذ معك سنة من الوقت، سنة من الوقت يتكلم معك وما يروحش، يروح بإذن الله، ولكن الأمراض تخفف شيئا ما. الله أكبر، الله أكبر. فاتحة الكتاب وبعض الآيات القرآنية وزيت الزيتون وعصا هي أسلحة الكاموني في مواجهة الشياطين والجن التي احتلت هذه الأجساد الآدمية ظلما وبهتانا بحسب الكاموني. تنكون واقفة كيضربني الضوء من رجليا ما تنبقاش نعقل، واخا تكون 3 أيام أو 4 أيام ملي تنفيق نصحاب راسي هذاك النهار. ما كنعرفش دابا من رمضان ولا من الصيام، 3 سنين ما كنعقلش على رمضان كيف دير، واش كنصوم ولا ما تنصومش. ملي جيت عنده وليت شويه الحمد لله كيقرا عليا، كنعقل على راسي شويه ولا كما كنغيب لحظات، كنغيب كيقرا عليا كنرجع للدار بخير الحمد لله، خفيف راسي مخفف عليا. هذه الفتاة ليس لديها نصيب من التعليم، لكنها ما أن يقرأ عليها الكاموني رقيته القرآنية حتى تتكلم بلغة فصيحة. هم كثر ساعدتني بإذن الله. نعم ساعدتني بإذن الله، لك الحمد ولك الشكر يا رب العالمين، لك الحمد. كنشوف أحلام خايبة بزاف ووجوه كتخلع وما عندي كان كيجي داكشي ويخنقني بعد نتقج. شاء الله لا إله إلا الله. بعض زائرات الكاموني اللواتي كن يتمرغن على الأرض قبل قليل رافضات لسماع الرقية يعود لهن الهدوء بعد جلسة العلاج المرفوقة بسيل من الضربات. هذه الفتاة تدعي أن ملك الجن اتخذ من جسدها مسكنا له، لذا أخضعناها وضيفها الجني لاختبار لم نخرج منه بنتائج واضحة. طيب شماروش، انت كيف تثبت لي ان انت شماروش؟ كيف يعني انا مين؟ من اي بلد مثلا؟ عراقي. وكيف تثبت ان شو سميتي؟ اسامي ما بجيبهم انا الحالات اقول. كم سنة صار لي في المغرب؟ ما بين 5 سنوات. العلاج بالرقية وارد ومنتشر في بلادنا العربية، لكن الجزم بمصداقية المعالج هو ما يحتاج إلى تفكير وتأمل. لا تزال العوالم الخفية عصية على غزوات الإنسان الاستفهامية، فهي تعبر عن قصور فكر ومدارك العقل البشري عن الإحاطة بعظمة الباري عز وجل. من مدينة أزمور المغربية، محمد العرب، وصباح الخير يا عرب.